أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن أعراض الحمل قبل التحليل، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. غالبا ما تنتظر أي امرأة خبر الحمل بعد الزواج وتتحرى علاماته دون انتظار إجراء اختبار الحمل بالمعمل، لذلك سنستعرض معك في هذا الفيديو أهم العلامات التي تخبرك بحملك قبل التحليل، مع التأكيد أن اختبار الحمل بالمعمل هو العلامة القاطعة للحمل، بالإضافة إلى اختلاف علامات الحمل من سيدة لأخرى، فليس بالضرورة أن تحدث كل العلامات لكل السيدات. فبمجرد تلقيح البويضة تحدث عدة تغيرات هرمونية يصاحبها تغيرات بمختلف أجهزة الجسم تظهر في شكل أعراض أو علامات الحمل في الأيام الأولى. ونبدأ أولا بالعلامة رقم 1، وهي تتمثل في الشعور بثقل في الثدي وبعض الآلام تشبه تلك التي تحدث قبل أو أثناء الدورة الشهرية. ثانيا، تورط حلمات الثدي وزيادة حساسيتها عند اللمس، مع وجود تقلصات وآلام أسفل البطن نتيجة التصاق البويضة المقصبة بجدار الرحم تشبه آلام ما قبل الدورة الشهرية. ثالثا، نزول قطرات دم خفيفة بسبب عملية التصاق البويضة المخصبة بجدار الرحم، والتي تظنها بعض السيدات دم الدورة الشهرية، لكن هذه العلامة قليلة الحدوث. وإذا استمر نزول الدم بعد التأكد من وجود الحمل فعليك الذهاب إلى الطبيب فورا. رابعا، الإرهاق والشعور بالتعب المستمر والرغبة في الراحة والنوم، مع وجود إفرازات مهبلية بيضاء تظهر في بداية الحمل نتيجة زيادة سمك جدار المهبل بفعل الهرمونات، وهذه الإفرازات غير مضرة ولا تحتاج لعلاج غير النظافة الشخصية. خامسا، الغثيان الصباحي والدوار، وهو من أكثر العلامات المصاحبة لعملية التلقيح وإخصاب البويضة، ولكنها تحدث أيضا في الشهور الأولى للحمل، وكذلك الانتفاخ والإمساك نتيجة إبطاء عملية الهضم، لذلك احرصي على تناول كميات كافية من الماء والخضروات. سادسا، زيادة عدد مرات التبول، وكذلك زيادة الشهية لأنواع معينة من الطعام أو الشراب، أو الشعور بمذاقها ورائحتها دون وجودها، وهو ما يسمى بالوحم. سابعا، التقلبات المزاجية السريعة خلال الحمل نتيجة تغير نسب الهرمونات. ثامنا، تأخر الدورة الشهرية أسبوعين عن موعدها الذي اعتدت عليه، وهي من أهم علامات الحمل قبل إجراء الاختبار. تاسعا، ارتفاع درجة حرارة الجسم، حيث ترتفع درجة الحرارة بمعدل نصف درجة أو أكثر عند خروج البويضة، وتبقى مرتفعة حتى بداية فترة الحيض، فإذا استمرت درجة حرارتك مرتفعة لأكثر من أسبوعين فقد تكونين حاملا. وأخيرا، الصداع، حيث يستمر الصداع في الأسابيع الأولى فقط، ثم يتراجع عندما يتكيف جسمك مع تغير معدلات الهرمونات. والآن ننتقل إلى نصائح للحامل في الأيام الأولى، ونبدأ أولا: تناولي قدرا كافيا من الماء والسوائل خلال اليوم حتى يتمتع جسمك بالحيوية اللازمة لاستقبال الجنين. ثانيا، تناولي الخضروات والفواكه الطازجة حتى تتجنبي الإمساك والانتفاخ. ثالثا، احصلي على قدر كاف من النوم خلال ساعات الليل، مما يساعدك في التغلب على التقلبات المزاجية. رابعا، تناولي فنجانا واحدا من القهوة قبل الظهيرة إذا كنت ممن يشربون القهوة كثيرا خلال اليوم، حتى لا يؤثر في نومك خلال ساعات الليل. خامسا، احرصي على النظافة الشخصية وارتداء ملابس داخلية قطنية والحفاظ على جفاف منطقة العانة. سادسا، اذهبي لمراجعة الطبيب فورا إذا استمر الغثيان الصباحي مدة طويلة وكان مصحوبا بقيء. وأخيرا، تابعي الحمل مع طبيب النساء والتوليد. أما عن الطرق المنزلية لكشف الحمل فيجب الإشارة إلى أن اختبارات الحمل المصنوعة منزليا هي طرق غير طبية بدأ استخدامها في الأوقات التي لم تكن الطرق الطبية العلمية للتنبؤ بالحمل مكتشفة بعد، وتقدر الإشارة إلى أن هذه الطرق غير مضمونة تماما ولم تجرى عليها دراسات كافية، لذلك قد تكون نتائجها غير موثوقة ودقيقة. وفيما يأتي أهم الطرق المنزلية للكشف عن وجود الحمل: أولا، اختبار السكر، حيث يعتبر اختبار السكر أسهل هذه الاختبارات تحضيرا، ويتم إجراء اختبار السكر عن طريق وضع ملعقة كبيرة من السكر في وعاء، ثم إضافة ملعقة واحدة من عينة بول السيدة إلى السكر، ومن ثم ملاحظة تفاعل السكر مع البول، حيث يدل تشكل تكتلات في البول على وجود حمل، في حين أن ذوبان السكر تماما يدل على عدم وجود حمل. ثانيا، اختبار معجون الأسنان، حيث يتم استخدام معجون الأسنان الأبيض للكشف عن الحمل في المنزل،
ويتم إجراء هذا الاختبار عن طريق وضع ملعقتين من المعجون في وعاء، ثم إضافة عينة من بول السيدة وملاحظة تغير لونه. وفي حال تغير لون معجون الأسنان إلى الأزرق فإن ذلك يدل على وجود حمل. ثالثا، اختبار الخل، حيث يستخدم البعض الخل الأبيض للكشف عن الحمل في المنزل، ويتم إجراء الاختبار عن طريق وضع الخل في وعاء بلاستيكي، ثم تضاف عينة من بول السيدة ويتم خلطهما جيدا، وإن حدث تغير في لون الخل فذلك يدل على وجود الحمل. وأخيرا، اختبار بيكربونات الصوديوم، وهو يتم عن طريق استخدام بيكربونات الصوديوم للكشف عن الحمل في المنزل، ويتم إجراء الاختبار عن طريق وضع ملعقتين من بيكربونات الصوديوم في وعاء، ثم إضافة عينة من البول وملاحظة تشكل الفقاعات، حيث يدل تشكل الفقاعات على وجود حمل. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آراءكم في التعليقات.